مساء الخير عليكم. معلش يا جماعه، هو مفيش حد عاقل كده ورزين يعني يكون زملكاوي بجد بيحب نادي الزمالك بجد، مش يعني زي الجماهير بتاعت بيراميدز والحاجات دي كلها، ينصح اداره النادي بتاعه انه عيب اللي بيحصل ده. يعني محدش ينصح كابتن حسين لبيب كده ويقول له عيب نادي الزمالك نادي كبير. ايه كم الخطابات دي وزيزو والموسم، والناس يردوا عليكم ويقولوا لكم الموسم اخره بكره، وانتوا تقولوا لهم لا زيزو ما ينفعش يلعب مع الاهلي في كاس العالم، فيقولوا لكم لا عادي هينفع يلعب في كاس العالم، وانتوا تقولوا له لا مش هينفع. عادي يا جماعه، كبروا دماغكم. امال فين النصايح اللي كنتوا خوتنا بيها لما رمضان صبحي مشي وعبد الله السعيد مشي وقعدتوا تقولوا عادي والاحتراف والطموح وكل واحد من حقه يختار اللي هو عايزه، ومن حقه يختار الفلوس ولا يختار اللي معرفش ايه. حقه يا جماعه اللعيب يختار الفلوس ولا يختار. ما الجماهير دلوقتي اختارت الفلوس اهي والوجبات وبيشجعوا بيراميدز، وعادي يا جماعه كل واحد حر. لو انتوا بتقولوا ان نادي الزمالك بجد نادي كبير زي ما بتقولوا لازم تكبروه، انتوا كده بتقللوا منه عشان خاطر لاعب. عامة نتمنى يعني ان موضوع زيزو ده يعدي على خير، لان انا حاسه ان هو يعني خلاص قرب يقفل نادي الزمالك. ان شاء الله الموضوع يعدي على خير، والتقديمه بتاعت زيزو تعدي على خير، وتاخدوا الامور ابسط من كده. مش معقول والله يا جماعه، يعني حفاظا على شكلكم بس مش اكتر.